السلام عليكم. هذا ال projet مثلا أنا لانسيتو فيه في ال partie نتاع l'enseignant عاملها juste غاديكي فما activer FR و activer EN. هو déjà activer FR، انا كليكيت عليها ولا français EN رجع anglais، يمشي normal مريقل، ما فما حتى مشكل. نبدل قد ما نحب انا، ديما يتبدل. فما juste ال code هذايا، الكود هذا يتعمم على les pages الكل وكاو. في créer كان عاملو créer enseignant شي juste هذايا نتاع ال F view تحطو في وسط ال body، يعني موجود في وسط ال body، copie تستعملو في les autres pages الكل وتقوم بالترجمة هكا. تحط في normalement تو باش نحل les pages الكل نتاع l'enseignant باش نلقاهم الكل. يعني تو خاطر معنديش enseignant باش نزيد مثلا gouvernement Sousse enregistrer enseignant نزيد فما les situations spécialité نمشي l'enseignant كنتلاحظ تخدم sans problème، فما حتى مشكل يعني. Enregistrer نمشي لل view مثلا نسيت مزدتش الكود هذا ال forme هذي باش نزيدها في les pages الاخرين زيد كيف باش نجم نبدل ال langue. Normalement شنو نلقاها في les pages الكل تاع l'enseignant create موجودة déjà. ندخل مثلا view نلقاها كيف كيف هي، خاطر normalement ماشي مترجمة هكا علاش لازم تترجم. مش ترجمة يعني l'accueil قاعدة تتبدل، فهمني. Normalement كلشي يمشي فما حتى مشكل يعني. Juste تمشي لنا وترجم هكا، تكليك مثلا على ال bande اللي فيها تعمل open طلع لك في هذه juste هذا ما يتبدل بال français، كان كلشي normalement يولي يمشي sans problème. En tout cas عندي زيد تشوف كيفاش. هكا. بسلام.